كل ما اخرج مع صاحبي ميخا الصبح الاحظ ان هو بيعطس كتير واحنا في الشارع، فبدات ادور على السبب ووصلت المعلومه طبيه رقم 162. في ناس بيبقى عندهم حاجه اسمها فوتك سنيز، ودي معناها ان هم لو تعرضوا لضوء شديد العصب البصري بيبعت اشارات للمخ وبيحفزه ان هو يخلي الشخص ده يعطس. عشان كده كل ما الشخص ده يخرج في الشمس بيقعد يعطس وكانه عنده حساسيه من الضوء. وطبعا الحاله دي بتبقى وراثه ومن النادر تحصل، بس لو صدفت شخص عنده فوتك سنيز بلاش تفضل تهزر معاه وتقول له انت عندك كورونا وكده، عشان ممكن هو يزعل ويتضايق. وبس كده، انا بقدم معلومات طبيه لو حابب تتابعني.